تكال أبل عمت متزفرين حدشت موديل السلكتاتو عب عداقة زلعة تقبلنت بمحز عب عالمنا تودادر ألبو زخونة تكال مقوانو الزفلاتيو آيفون زسيامة ان حدشت موديلات عمت متزفر ازي تكالزين عب عداقة عمت كله تودادر ألبو خوين الصنح تكالي نزان فوليات زخونة سلكتات نمحز دما بركز بلت عمرات السريحة كلاليت مشاط سبيت خام مكراي كوا حليف حدش زتولد حصان بمشاط نزم حدشت موديلات آيفون نمركب زتجبر صعري اب تاريخ عالمنا ازرارب خوين حليفهم نزم اجرم تستبخلوا تاريخات حدا خلت اندابلنا نبخم كنابلينا سلام ترسعلان كمل لكم كبرات فتوات تخطاتلتي مدف 70 بلس لما عنتي ازرارب استبخلوا اجرم تاريخ نبخم كبلي لايك كومنت شير سبسكرايب داغوركم كتكتاتلني بتحت نعدم بقدامنا تسكا حزين علم ان دا زراربنا بزركب تاريخ وسدكم ات تاريخ ناف تشاينا وسدنا يم وانغ شوان كوني بحاله تشايناوي ود 18 عامت يم مهرت ابل زخونه ايفونات دما لبو سرقو بمهرت ايفون زسخره منسيم يكون برزلو عقمي ايفون كገዛ ይخالሉን በዚ ምክንያት ሓደ እዋን ሓደ ሰይጣናዊ ሐሳብ ነብሩሲ ይመጽም ክልተ ኹላሊት እንታይ ገባረ اتحاد أخوليم سلازي اتحانت خلاليتي شيطة اتازمنا ايفوني حزة بتحانت خلاليتي كنبر يخلي الزبل سيد انا حساب نبر اسمه اسمه ابك للتشحن عسرت حدن بعقوزاصرا معرابوين نزحانت خلاليتو يشطا اذا بخل التشحن 500 يورو زشطا خلاليت ايفون 4 ايباد 2 زتبخالا موديلات كعدقالو خالا برغص زنكلته نزل عالم زمنوان زنبرا سلكن ايبادن معداغو لباو حاغوس ولا كون تفطرلو ابك للتشحن شاتن بعقوزاصرا معرابوين كن زيت حسب نجار يقدمون ميرر نزي أجرام زخونة تاريخ تنترئيسو عبز زرقو حسب حزب الحبريتا كم زملاختم وانقشوان كون زيت فخالة تشاينا ومن اسي ايفون كعدك بمبالز الشيطة حان تخلاليت حقاو من قد بستخدت لبزي من بارو اتاسترفت كلاليت كبير ساقم يقدمان نزاها كتن برو تسبيت تغيرو لازنبرت كلاليت نبدحان توحايل دما معالتاو كبهال بزخ الدرجة او هوسبيتال دكيسو ديالايسيس يقبر كم زليو ميرر حزواو زوص حبريتا زتقسم اتن كلاليت شيطان زتعدقها اب كلتشان عصرت حدن بلوصات موديل سلك زنبرا ايفون 4 ايباد كلتن زتبخلا موديلات سلك نتي اب ديالايسيس اب كلتشان عصرت تشعتن زود قمد سين مدحان كن اب زئتو زبخال واغا كوصا اي خالن ازيو زغرم تاريخيو نزي تاريخ زي كاميري خبوم حزون كاب تشاينا كي وصانا مس ايفون تتحيزو استسمع اجرام تاريخ نابخم كبل عب تشاينا حدا بانك لو اس بانك زي غنزب زوهلللو حافتي زترقملو بانك يخونن بتقرانيو ناي ود تبعتاي زري زترقملو بانك اس بانكي سينجل مامن زخونا دق انستيو زري بمقرب زفلط انتخون كابز بتوسخي نود تبعتاي زر عملكيتو مرمر زغبرلو عبي تكاللو اس بانك دا مس ايفون انت يرخوكم تولو اي طراطرم يخون بر اس بانك اب كيد حدا وان ناي ود تبعتاي زري حصرت ممو حدا بروموشن حيزو نابه مسكو تلفزيون قلقليبل زخونه ود ساعتها مصيو اب تكالنا زر زقمط انت خوينو ناي ايفون 6 تشلام قبر يمسبله اتتكال بدك تبعاتيو كعلقلق جمرم بركز ولدك تبعاتيو ون زرهم بمقماط ايفونم عديكم كاب تتكال كم زوصيو زتغلص كبراتن فتواتن تخاتلتنا اذا حتو زيا ندك تبعاتي تكون ليمو ما انت ايفون لكم زرهم اب بانك مقمطكم دوم اب كومنت حزون كاب تشاينا وصانا ايفون ازيز فتو الحجر زخونه تشاينا حزون ايفون نمركب بركز بلا اجرام تاريخ فصملا صنحت حجر يم اب تشاينا حدا من اسي ايفون نمركب زغبر صعري كندت زدليو ايخدلون مس جنقو حدا تግባር ይፈጽም مس سبيتو بعمقت يمكرمو اب حدا وساني بصحم سبيتو مكراي سبيتي تخاريو كم لبو تطعيمو كملسل زخل سباي انت خاليو انا سبيتي نمكراي دلويم سبيتي ونن بز ጉዳይ زي فقادኛ ስለዝኾነት አይተጨነቁ بمبال اب محبراو ميديا نز ጉዳይ زي قالحم كاب محبراو ميديا بتوسخون سب هافتي بزحو ايتو فايلوف زفلت كباب بمخادون ورقت بملطف سبيتي تخاري لندون دبله صوعيت مقرب جمرم يخون بر ازمن اسيزي بتغبارو بركز زبله تقومو سلازغطمو سبيتو مس مكرايو ويخع اكاريو زرخبو ገንዘብ حاليو ايفون سلامغزو زي ترخبه كالي حبريتا يلن
ካብ ቻይና ውፅኢልና ድማ ናብ ስዑድ ዓረብ ክወስደኩም ሓደ መንእሰይ ንሓንቲ ጓል ኣፍቂሩ ንሓዳሪ ሓታሞ ሓዳር ተቐባልነት ተረኺቡ መርዓ ይካየድ ኣብቲ መርዓ ድማ ሓደ ፍልይ ዝበለ ባህሊ ኣለዎ ሰብኣይ ወይ ከዓ መርዓዊ ኣብ ዕለት እቲ መርዓ ካብ ስድራ እታ ጓል ኣንስተይቲ ንዝቐርብ ናይ ገዝሚ ሕቶ ተቐቢሉ ገዝሚ ተግባራዊ ናይ ምግባር ግዴታ ኣለዎ በዚ መንፅር እዩ ጉዳይ ኣይፎን ዝለዓል ኣይፎን ተዘይተዓዲጉ እዛ ሰበይቲ ኣይትወስደን ዝብል ፃውዒት ይቐርብ ኣቕራቢ ናይዚ ኣገራሚ ዝኾነ ገዝሚ ሕቶ ድማ እታ መርዓት ወይ ከዓ ስድራ ማለት እውን ኣቦኣን እናኣን ዘቕረቡ ሕቶ ይኾነን እቲ ዝገርም ንእሽተን ሓዋ ነታ መርዓት ምዃን እዩ እዚ ብናይ ኣይፎን ስልኪ ፍቕሪ ዝወደቐ ህፃን ቆልዓ ኣይፎን 6 እንተዘይሂብካኒ ሓፍተይ ፈፂምካ ክትወስዳ ኣይትኽእልን ከይተሓስቦ ክብል ነዚ መርዓዊ የጠንቅቑ ወየ ብናይ ጓል ፍቕሪ ሰኺሩ ዝነበረ መርዓዊ ኣይፎን 6 ኣብቲ እዋን ብልፅቲ ዝነበረት ሞዴል ዓዲጉ ነቲ ዕሸል ቆልዓ ብመልክዕ ገዝሚ ብምሃበ መርዓቱ ሒዙ ከም ዝኸደ እዩ ካብ ስዑድ ዓረብ ዝተሰምዐ ካሊእ ምስ ኣይፎን ተታሒዙ ዝተሰምዐ ኣገራሚ ታሪክ حزون ناب تشاينا كملسكم أبي كل تشحن 16 بأقوزات معربوين زقاط مفتصامه انتي خمس مسل كاس معكم أبي كل تشحن 16 أبي تشاينا زنبرو كل 77 زخون تشاينا وين بتي أبتوان وصع زنبرت 11 موديل آيفون لبوم يصور بز مخنيات أبتوان قلعه وليده حرس زنبرت عدو حدا حساب تقرب لمنتي ودنا زين شطو آيفون زين قزم زبل حساب حزا ناب سوايا تقرب سوايا ون بني آيفون سخار لبو طفي وزنبره سلازخونه ود 18 معلت زنبره ህፃን ወላዶም ንኽሽየጥ ይስማዕሞም ነዚ ስምምዕነቶም ድማ ናብ ማሕበራዊ ሚድያ ሒዞም ብምውፃእ ውላድና ዝገዝእ ሰብ እንተሃልዩ ገንዘብ ሒዙ ይምፃእ ዝብል ፃውዒት ያቕርቡ ነዚ ሓሳብ እዚ ዝተቐበለ ሓደ መኻን ዝነበረ በዓል ሃፍቲ ቻይናዊ ድማ 3530 ዶላር ሒዙ ናብዞም ስድራ እዚኦም ይመፅም በዚ ገንዘብ እዚ ልቦም ዝተሰወሩ ስድራ እዚ ህፃን ተሰማሚዖም ወዲ 18 معلت ዝነበረ ውላዶም ሕሊፎም ይህቡ በቲ ውላዶም ሸይጦም ዝረኸቦ ገንዘብ ኣቢሎም ድማ ንዓመታት ዝተጸበይዎ ሓድሽ ሞዴል ኣይፎን ብምዕዳግ ድማ ህይወቶም ክመርሑ ይጅምሩ ይኹን እምበር መዓልታት ተቆፂሩ ኣዋርሕ እንትመጽእ ሓደ እዋን ፖሊስ ኣብ በር ገዝኦም መጽዩ በር ምኽሕኻሕ ይጅምር ንኽልቲኦም እውን ኣብ ትሕቲ ቀይዲ እትዩ ናብ ቤት ፍርዲ ኣቕርቦም ውላድኩም ንምንታይ ሸይጥኩም ዝብል ሕቶን ተቐርበሎም ድኻታት ኢና ጽቡቕ ህይወት እንተገጠሙ ኢልና ሸይጥና ክብሉ ኣገራም ምላሽ ሂቦም ምእንተ ኣይፎን ኢሎም ዝሸጥዎ ውላዶም ንወድና ጽቡቕ ህይወት ክንብል ኢና ሸይጥና እዩ بل نبوزحت زحزنا ملاشي بوميوم مودات تكالات أبل عمت مسا أبزوصو حدش موديل أبه تكال مشات يوم زقاتم متجننا عزم الكت حبريتها ككافلكم ببعمتو تكالات أبل حدش سوص موديل آيفون نابعدا حزوم انتقربو ناي مشات بغوتا أبل عزيز جنانا بسلفنياتات كابتشاف نفشاف يوتر سلفنياتات نساعتات رح يخونن نمعلتات تسليفهم حدش موديل آيفون كغزيو يصبعيهم رجز ازي آيفون نمعداك زقبر ناي سلف منكس أس دحر سوصنو معلتات كسكن سلف عالبوك خون ولا كونت ترى نازز فلتو سبات جن عفت على تساق قدامي عداق بحالو سلازي دليو سلفهم تسليفهم ايفونم كعدو قيم زمرسم عبزو سلفزي ساب حابتو كسلفو يلكم تحاسو تخونيهم يخون مبر حزوون دخايز سلف مخنياتو دما ساب حابتي ساب سرح سلزخونو نزوم دخاتاتها سليفهم اتهم دخاتات ترعو من تبصحم نتهم ساب حابتي احليفهم اتتراب بمحاب زيتوسن الجنزب بمركابه اتهم ساب حابتين منم كي تسلفو كي دخامو اتازمناي وحداش موديل بمعداق أنا يقدم عديقة أفتع على تاونينا يا بمبال عقمم نعلم كاريو يمكرم كميريخ موز قداي